Wow. يا اخي ريحة الشواء الفظيعة اللي بيها. يلا. الخبزة شنو؟ مو انه الخبزة صاير بيها. لا يا اخوي، شو تسولف لي على الخبزة؟ تفضل. هنا الخبزة شلون صارت؟ ابوه. يلا يلا يا مشاوي، نعم فوق الكيفية. يلا ويا الباربيكيو. هوبا هوبا، يعني.